عادي هي الشاك زعما كاين هذيك وحده اللي pare-brise ديالها موسخه، والمغرب كامل خليوها هيداك والسير. دابا عاد رديت لابال والله الا ما نتوما عارفين خوكم بلدي عنده مع راسو. كنغدد شي بعضين هيدا ما عرفتش علاش، والله العظيم ما عرفتش عندهم معايا. دابا هما اللي كيشعلوني باش كنبقى نهضر هيدا، ولكن كنهضر باحترام. دابا انا عارف النوايا ديالهم، خصهم خاصة الهضرة والحق عمرك عام. والله الا قدر شي موضوع هيدا، شي موضوع ما ماشي هو هذاك، نفلت لي فمي واخا. اما اذا بقى نهضر خا نكتب لي في حساب وهمي، كتب لي شي حاجة ماشي هي هذيك، نبقى نهضر نجمع كل شيء بحال اللي عمل ديك بوكميكم. المغاربة كاملين حقاده حساده. الله يا اخي قطعوا لك الكابل كامل، هرسوا لك ال signal، خسارة ديك الموتور كاملة شحال تكون؟ 50,000. سميتي المغاربة كاملين ما كيصلحوش على 50,000، وانت اللي كتصلح اخي صحيح. انا بلا ما نقول لك تينا صحيح بالحق ما كنبانش، والله ما كنبان في العواشر كنبان. لا الله يسمحنا يا ربي. انا كندي خيتي اللي كانوا 16، الله العظيم لا فوج عليا ديك خانه pauvre. نتمنى الله ما يوقع له والو. وقع سوء تفاهم، ولكن ديك خيتي راه خنزه تستاهل، يعني ما عندها ما تجيني النفس انا لا وحده موسخه بحال هذيك. ربي وزعما كمارتي لسان هاد الدرجة رجعت عمرها. الله يا خوتي. تا غادي اذا صباح شي دار بزيوان هذا انا بدل واحد الله باش تيطول ان شاء الله. ولا ما مو دا صباح شي نهار مزيون. دابا عاد راه ديت بصح pare-brise موسخه وما نقدرش نمسح هاد توسخ من داخل. علاش ديك السخانه ديال من داخل علاش ديك التصويره ولا عاول كيجيني غريب عاوتاني ملي كتكون ماشي في الزنقة من هذيك يبقى يشوف فيك شي شوفات ما عرفتش علاش. هادشي ماشي في الشمال كنلاحظوه في المغرب كامل. كتمشي لشي مدن كيبدا يبقى عامل فيك بحال اللي كتبان له مقرون، بحال اللي كتبان له مزواق. زيدوا ولا خلينا نكوزو ما تعصبوناش. واش راس شراطي في الومه ماشي هنا. حول ولا قوة الا بالله. وانا شو الشراطي في الومه؟ كتشوفوا الشراطي في الومه؟ الشراطي في الومه. شو الشراطي في الومه؟ شو هما في قطع وال تسمى علاش ما كتصدر والو. زيدها انا هاني ماشي مشكل، تزكوز مارتيل كامل. انا ضيف عندكم اليوم. زيدها من ديك التصوير هادي ديك التصوير كيبقاو يشوفوا عين. زين زين حقك. شوف الشراطي وفين هي قطع. هل هو قطع في الشراطي. لا هما مطورين. عرفتوا علاش؟ باش ملي كتضرب الطونوبيل عاد كتنقص من الشرطة، عاد كتطيح في الشرطة. الله يسمحنا يا ربي. وكان هي رمضان نقولوا صايمين وكذا، ما صايمين ما والو قاطعين. صافي طنجة كيعصبوني عاوتاني بهاد الطريقة. شراطي تعلموا تقطعوا في الشراطي، والدولة عملتكم الشراطي. شراطي فينهم؟ الدولة قايمة باللازم، بنادم ما قايمش باللازم تما. المهم مولا ربي والسلام. خلينا باش شرحنا لكم سباق اللي هضرت على الشراطي، قضية شراطي وكذا، واحد باركي حايل هنايا. لكن ما خرجتش معايا الدجاج ديالي وكذا. المهم الاصدقاء اللي قريب منه في الواتساب هما اللي عارفيني علاش خرجت بالضبط دابا. خلي هذاك الساعة. الرمل اللي قلت لكم، شفتوا الرمل؟ الرمل في الزفت والله الا الرمل في الزفت الدنيا. شوفوا الارض كاملة مرمله. شوفوا يمين وشمال الرمل. خوتي واقيلا في الخارج هاد مارسيل ما بقاش باقي نقطع الفيديو. عرفتوا علاش؟ انا طولت عليكم هاد الفيديو في ربع ساعة. و مارسيل جبرنا عبره ما كناش جبرنا ديك السيفه ديال الطوموبيلات وما نقدرش نبقى ماشي بشتيتو يعني normal. مارسيل كيفاش عامله؟ باقي لهم لين partout الويفي في الزنقة، ديك ال wifi gratuit يعني. جي جلست تكونيكتا وبرد والشرقي وتينا جالس connecté بال wifi. الله يسمحنا يا ربي. المهم اذا ما عجبكمش هذا الفيديو pare-brise قلتم موسخه، يعني نعاودو لكم غدا بعدو ديال ما عنديش مشكل. المهم تبقاو على خاطركم. الناس اللي عندي معاهم هما ديك اللي ما عنديش معاهم ماشي ما كنحسبهمش واش عايشين. شي ناس كتب لي بحساب مزور. تعرف بنادم ما تعرف واش عقلو صغير واش شي واحد تيتو، والله ما نعرف. المهم انا كنعرف بنادم شي واحد عنده قناه، انا موجود في فصافه، ما طالع بحساب مزور كتغني عليا ديالتك دم كلثوم، والله انا مسالي لك ولا. شر من اخوتي وارد دابا شي موطور على الروايد، واو الموتور الكاسكات اخويا. لا حول ولا قوة الا بالله. ديك باراطوس ديال الويفي فين عاملين الناس، اذا بغيتي تجي تكونيكتا باطل هنايا، جلس وانتينا مكونيكتي مع راسك. الصباح عامي صبر اليمين صافي. ملي كتمشي تعمل في مدرسه تعليم السياقه، ملي كيمشي بنادم يتعلم permis كيخرج اول مره في الطوموبيل ديال تعليم السياقه، شنو كيقولوا له؟ تعلم تشبر اليمين، شبر اليمين، فهمتي؟ ملي كيخرج معاك ديك خانه auto-école كيقول لك شبر اليمين، كيعلمك تشبر اليمين، وانت ماشي في الوسط الناس، تمشي في الوسط بالك مع المرايات باش اذا بغى شي واحد يضوب لك تفتح له. بنادم كيعصب، بنادم كلخ عندنا اخوتي بزاف، والله يا خوتي. با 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 لا يا خو، ناسي الدنيا ماشي في الوسط الطريق، ما مسوقش حتى شكون اللي مورا. يا خو اللي موراك راه يماه مريضه كتسنى، راه مرا صاحب اللي كتسول راه بنو مريض. مشي شبر اليمين ومشي شويه عليك نعس كاع. الراس الاسود هو هذا اللي بغرتنا، هذاك هو الراس الاسود، هذاك هو كابو نيغرو. كحلة الدنيا الله يسمحنا يا ربي من فوق. المهم يعمل 20 دقيقة نوقف هاد الفيديو باش ما يجيكمش اخوتي طويل، سمحوا لنا. الدنيا مرملة كاملة مرملة والله العظيم، ال rond-point بالرمل، ال rond-point بالرمل. رمل، الدنيا مرملة. والله ما كيبان لي حتى التليفون شحال فين وصل الوقت. ايوا والله الا مدقدق، ماشي مدقدق مره مريض. شبر اليمين ديال البغل. الرأس الأسود. المهم اللي بغى يتفرج هاد الفيديو جا طويل هاني، اللي ما بغاش هو يعرف. المهم كما امرتموني صورتكم مرتل. اذا ما عجبكمش هاد الفيديو نعاودو لكم، باقي يخرج شي نار شمش غزال يخرج ديك الساعه واخا. شنو هادو ماشي بغرضي تراي ما صاحبي، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. صافي دابا الطريق انا وصلت بغارتنا فوق، دابا ديك كابونيكرو صافي. هاد التليفون يطفال يا خوتي، والله العظيم التليفون يطفال، ولكن صافي دابا طالع حالي كابو نيكرو صافي، يعني وصلت كابو نيكرو. صافي اخوتي، 20 دقيقة بارك عليكم، حتى غدا ان شاء الله. راه الرابون التحتاني هذاك هو ديال كابونيك. السلام عليكم.